رايحين لسوق الحطاب. سوق الحطاب و à savoir راهو معناها de temps en temps زاد ضربات، ما فهمت، راه مش مفلت ضربات هكاك. اخي إذا فما شكون قلت لك فهمتني يسيبهم، ما يسيبش شكون تغب كانش لا انسان. لا لا، جرب برلين وتشوف تحس حاجه. كاري كيوي واناناس 10000. الشارع ونمشي. هنا القنادر ب 100، 150، هذا اللي هنا 50. شوف الموديلات يهبلوا. هذه هي صوبتها الاخرى. شوفونا حلويات الشرق، العام 12 شهر وهو فيه الحلويات هذه. مخارح، كاين الكريمش، كاين هذا مقرون زلابية روعة. كاين حوايج هنا في السوق، المهم كلشي كاين منه وكاين منه. سوق دبي هذاك اللي ثاني في كلش. هنا برك مستشفى الرازي، فما مستشفى الرازي البارح بتاع الرازي بتاع المهبله زي اللي نحن ندير في عنابه نجيبوها. واللي تهضر عن النبي. عنابه بلاصه جا خداها على بالك بها، فهمت. إيه، بالك تشوف ولا واحد يجي، لا ولا واحد يجي يتحايل عليك يقول لك راه دخله بالفلوس. على بالهم على شوفوا انا نوريكم الحوايج اللي جبتهم. جبت طزينه نتاع بوراك. شوفوا الوراك، البوراك كبير، طزينه تاع بوراك. لا لا لي يما الورق. جبت attends ماما، جبت واش اسمه، جبت المايونيز. attends شوف هذه قال لي 20000. انا نسيت الاسوام تاع جبت واش اسمه، جبت الكزبر المعدنوس. جبت واحده كزبر واحده معدنوس. جبت الخضره، جبت السلطه، جبت الفلفل الحلو، جبت البطاطا، جبت وحده نتاع واش اسمها طرف صغير برك تاع كابويا. هي جبت البسباس. جبت قلت لكم وحده ها مرصبه تاع كابويا. حندير الشخشوخه البسكيريه مادام امه معايا. هاكي هاكي هادو برديهم لامها. جبت لها الهندي كلات البارح وجبت لها اليوم. الشتاء كثر لها بزاف. يا اخي على بالكم انا يدير constipation الهندي. جبت المملحات، شوفوا، جبت الفلفل هذا، جبت الزيتون هذا، وزدت جبت ساكه واحدة اخرى مخلطه. جبت الزيتون الاكحل، ما جبتش بزاف. انا قعدنا في الدار هذه تاع الكرا، ما نشتيش نشري بزاف حوايج، بس sinon عندنا الفريشيدير. راه جبت واحد ثاني هكا تاع زيتون ثاني مخلطه حتى هي، هذه 10,000. شفتوا الرخاء عندنا كيفاش. وهذه الهريسه العربي يا مدام، الهريسه العربي هذه ب10، non، 6000، هذه 6000 وهذه الساكس 10,000. الطزينه نتاع البوراك 15,000، وراقي كباره ماهمش صغار. خضرة جبت juste بصل وطماطم حب يا خوتي جبت الفلفل يا مدام، قال لي حار يشوي. وجبت شوية خردل، شوية شيشة مرمز، راح ندير شوية شيشة مرمز. جبت ثاني قلت لكم الفلفل هذا المرقد هذا نموت عليه هنا. حبيبي يا حبيبي. زوجي حبيبي، خذ بيدي الى المالديف. حظ. يا قرة عيني. واش شريت زوجي حبيبي؟ زوجي حبيبي ما شريتش لزوجي حبيبي حاجة spéciale. شريت الطماطم هذه تاع ال pâte، هذه بنينه، هذه jamais دوقتها هذه. شوية نتاع فحات، جبت شوية ربح اللي هو على بالكم، شوف فلفل اكحل. شوفوا هذا جاي راس الحانوت حلو وحار ماما. وهذا شوية تابل وكرويه، وهذا مخلط فلفل حار وفلفل بارد، مخلطهم لي هما في زوج. شوفوا كما هذه ال sachet الصغيرة ب 5000، كما هكا هذو كلها 5000، 5000، 5000 جزيريه نحكي. وجبت يا خيتي الرسمية، وش هي يا مدام؟ جبت شوية نتاع رقاد، شوفوا يبيعوه كما هكا حبوب، قالنا 35 في الكيلو. هذا 35 ماشي 38. شوفوا مزين الله يبارك، يهبل يهبل يهبل. هادو جاوني 65,000 ولا 75,000 هادو جاو. المهم شوفوا الرقاد يهبل من الحطاب هادو هنا في عنابه. شريت شوية تاع عنب، ما شريتش بزاف، حلو يهبل، 16,000 شوية عنب هذا. الجزار الحق مازلت ما فتش الجزار، هاني من بعد راح نفوت نلقاهم قافلين الكل مقيلين. شريت juste شوية نتاع escalope. escalope قال لي قداش كنا سكالوب؟ والله نسيت قداش سكالوب. هكا سكالوب برك كما نقولوا حنا، مش دجاج، juste صدر تاع الدجاج. هي غير فيه كاين حوايج كاينين الحق، حوايج ما كانش، الحمد لله رب العالمين. voilà برك قداش هي اللي عندكم نتوما الملاوي الرقاق. شوفوا قداش الرقاقه يعطي بالكيلو يتباع. بالكيلو هي عتفتتها امه. شوف الله يبارك قدش، شوف صلاة محمد في الدورة كبيرة. لا. هكا شوف حلا عبوب، شوف الله يبارك، شوف ما شاء الله قدام ايدي، شوفوا قدش تبان ويهبل زين. حطيت هنايا الدجاج، راح ندير غير juste بس درت تاع الدجاج، حطيت الدجاج وحطيت البصل، وراح ندير لها طماطم الحب. تعرفوا بلي الشخشوخه تموت وتحب الطماطم تاع الحب. على بالكم بلي البطاطا تاعنا حنا تاع الساكره تاع الشخشوخه كما نقولوا حتى كل يوم نديروها مدورة، ما نديروهاش طويلة كما تاع البربوشه، نديروها هكا مدورة. راني عاد درت كابويه برك وبطاطا. الحمص يا مدام نسيت المنفخ، وانا عندي هذا المنفخ برك نسيت، مع اني راني شفتو المنفخ يتباع ونسيتو، معليش. هذا انا حطيته يترنخ يا خيا. شوفوا انا من طبعا نحط كل شيء هكا مع بعض الشخشوخه كما هذا النوع، الشخشوخه تاع كل يوم، ونمرقها ونقفل عليها، تعرف تجي ما بنها، تجي روعه روعه روعه. هكا هكا. شريت ندير شوية سلطة، شريت شوية تاع زيتون هكا مقطع، بسباس، طماطم، وشوية نتاع سلطة خضراء اللي مازلت ما غسلتهمش. خرجتك شوية تاع السلطة، جبت معايا شوية من تونس، شوية تاع زيت الحق السلطة برك ما جبتوش، يعني الحاجة ماناش مطولين بزاف. نغسلهم نوجد سليطتي شخشوختي صيي نصبتها، اخي قلت لكم انا نخلط كلشي مع كلشي وتجي بنه عظيمة تهبل تهبل. امي تتفرج على فيديو من فيديوهاتي، قلت لها تفرجي ميمتي تشتي مسكينه تتفرج عليا تموت. المهم تقولي نحب نسمع صوتك وخلاص. رحنا للاسواق، شريت قندوره ليا انا وقندوره اختي، شوف مزيان يهبلوا كتان. ويتربطوا من هنايا. ها انا واختي توام يهبلوا يهبلوا. كما هذه القندوره شريتها ب100,000، هادو ب100. والقنادر شوفوا كما هادو، ها شوفي كما هذه هكا جايين. شوفوا اليدين تاعهم، هادو 50,000. شوفوا الكتان تاعهم يهبل يهبل. وشريت كما هذه، هادو 50 حاطهم. شوفوا مزيان، هادوك جايين هكا محلولين وجايين تاع القبايليه ونموت يعني. واش خفاف واش خفاف واش خفاف. كتعرفوني انا في الدار نلبس غير خويتك القنادر، روعه روعه روعه. شوف كتانهم بارد. وهادو جايين standard les tailles تاعهم يهبلوا جايين. رحلة للبحر. Alger 07 بسكرة. خنشلة je crois. سيدي ولاية. ايه راحوا السنة بزاف لتونس ال 16. والله غشاش خرجت مليحة تهبل. شوفوا ال vue. نجو نقارو هنا في ال parking هذا ونفوتو les escaliers ونروح. شوفوا بنتي تقول الام، تقول لها اعطيني الشابو تاعك نلبسو، وهي اللي تقول لها اتي نقودك انايا، ماشي انت اللي تقوديني. وغير les escaliers برك، شوفوا ماهمش منظفين ماهمش خادمين، كون تنظفوا مخدومين راهم يهبلوا. شوفوا ال vue هنا مع les escaliers، شوفوا الضربات روعه. الغروب.